हयाते जावेदा तालीम कुरआन सिमरियावा है, मेरा दारुल अमा तालीम कुरआन सिमरियावा है। अमीरे कारवां तालीम कुरआन सिमरियावा है, हमारा पास बा तालीम कुरआन सिमरियावा। وبعد ذلك أدعو الأخ أشهد جمالي أن يحضر أمامنا ويخطب خطبة على موضوع سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. وصفه الشاعر حسان بن ثابت رضي الله عنه قائلا: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. وقال أمير الشاعر أحمد شوقي في مدح النبي صلى الله عليه وسلم: ولد الهدى فالكائنات ضياء، ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وسناء، الروح والملأ الملائك حوله، للدين والدنيا به بشراء، والعرش يزهو والحزيرة تزدهي، والمنتهى والسدرة العظماء. أشهد جمالي فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، قال الله تعالى: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. رئيس الحفل المبجل والأساتذة الكرام وزملاء الأحبة والمستمعين الكرام، أريد في هذه الحفلة الميمونة المباركة أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إخواني وأحبائي، إن هذه شهادة تاريخية لا ترد، وحقيقة لا تجهد، وكلمة لا تنكر، أن الرسالة المحمدية هي الرسالة الأبدية السرمدية من رسالات الله التي جعلها للناس كافة، أحمرهم وأصفرهم، أبيضهم وأسودهم، عربا كانوا أو أجما، لأنها هي الرسالة الوحيدة التي أعلنت أن الدنيا خلقت لكم وأنكم خلقتم للآخرة. أيها الحاضرون الأجلة، إن الرسالة السابقة التي جاءت من قبل بعثة نبينا صلى الله عليه وسلم كانت مختصة بزمن أو مكان، بقوم أو شعب، بمنطقة أو قطر، ولكن اعلموا أيها الإخوان أن نبينا صلى الله عليه وسلم بعث رحمة للعالمين، كما أشار إليه القرآن الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وبعث بشيرا ونذيرا، كما قال تعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأن الرسالة التي جاء بها محمد صلى الله عليه وسلم تنادي بأنها كاملة شاملة تامة، لا نقص فيها ولا شتت ولا عيب فيها ولا عوج، كما أشار إليه في القرآن الكريم بقوله: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ختم بي النبيون وعلى لا نبي بعدي، ولا شك في ذلك أنه آخر لبنة في بناء النبوة الشامخ وقصرها العظيم. يا إخواني، فعلينا أن نعتنق الرسالة المحمدية لنكون فائزين منصورين، ويلزم على كل من له أدنى بصيرة ومعرفة أن يرفض الوطنية وينال حظه ونصيبه من الرسالة المحمدية والدعوة الإسلامية كاملا.